الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أكثر الناس يبحث عن السعادة، وكثير منهم يبحث عنها في أماكن بعيدة، ولا يعلم أن السعادة بين جنبيه. السعادة كما يقول بعض أهل العلم في 3 أشياء: من إذا أعطي شكر، وإذا ابتلي صبر، وإذا أذنب استغفر. من إذا أعطاه الله عز وجل شكر الله عز وجل على نعمه، فأدى ذلك إلى الرضا وإلى المزيد من الله جل وعلا. يعطيه الله سبحانه وتعالى ولو القليل، لكنه يشكر الله جل وعلا فيكون سببا في زيادته، كما قال الله جل وعلا: لئن شكرتم لأزيدنكم. ثم هذا القليل يجعله يرضى، فيرضى عن العطية ولو كانت يسيرة فيما يظن الناس، لكنها عظيمة عند الله جل وعلا. والثانية: إذا ابتلي صبر، إذا قدر عليه بلاء صبر لهذا البلاء، لأنه يعلم أنه من عند الله سبحانه وتعالى، ولأنه يعلم أن ما قضى الله عز وجل وقدره عليه فيه خير له. علم هذا الخير أو خفي عليه، هو يعلم في كل أحواله أنه إذا أصابته سراء شكر، وإذا أصابته ضراء صبر فكان خيرا له، كما قال عليه الصلاة والسلام. الثالثة: من إذا أذنب استغفر، لأن الله عز وجل كتب الذنب على بني آدم، مدرك ذلك لا محالة. لكن السعيد من هو؟ هو الذي إذا أذنب أتبع الذنب حسنة، إن الحسنات يذهبن السيئات. يقول عليه الصلاة والسلام في وصيته لمعاذ بن جبل رضي الله عنه: وأتبع السيئة الحسنة تمحها. دائما إذا وقع منك ذنب لا تيأس ولا تقنط، ولا تقول أنا والله فعلت كذا وكذا وأنا قد أكون منافق وأنا أكون كذا. لا، إنما أتبع هذه السيئة حسنة، وإذا كانت من جنسها فأفضل،